الخير البنات، اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كلكم بخير. كيف ما كتشوفوا يلا فقت، غادي نوجد الفطور ديالي وفي نفس الوقت غادي نوجد الغداء. غادي نوجد ان شاء الله السموك التركي مع الفرماج، نديرهم في التوست ونحمرهم في ال toaster ونديهم معايا الخدمة ان شاء الله. ودابا ملي وصلنا للخدمة، اول حاجة غادي نديروها، غادي نديرو واحد الكويس ديال القهوة يكون فاعل تارك باش يلا نفيقو مزيان. واخا حنا داخلين مع الجوج، ولكن معليش، اصلا مع الجوج كيجي النعاس. اصلا قهوة تركيه كتكون خاطره واعره، تفيق الميت من القبر. وناكلو معاها تميرات وعاد نتقعدو للخدمه. دابا غادي ندير معكم ال haul ديال هادشي اللي شريته من واحد discount store سميتو Day to Day. كيبيعوا فيه الحاجات زعما رخاصين، ولكن راه ما رخاصين ما والو. المهم داكشي زوين. غادي نوريكم شنو شريت. هي عندي جوج الصالون ديال العبايات، كالعادة الماكلة ديال القطيطات، حيتاش هما بزاف. كنشري هاد الكانت الكبار، ماشي كيما روكو، كنشري لي الساشيات صغار. وخديت بانوش. وخديت هاد la poubelle حاشاكم cute. الحمام. شريت التمر اللي كيكون دايرينو بالشكلاط، درت جوج حيتاش غادي نديه معايا للخدمه. وشريت كابتشينو ما فيش السكر. شريت شوية حب الملوك فرز، شريت شوية العنب. شريت فاكهة الكاكا بنان حيت تنفطر به ملي كنفيق مع 6، كناخد بنانه، كنشرب الدواء ديالي وكنرجع للنص. المهم هذا الخيار شريته صغيور بزاف واعر مقرمش، غادي ندير به المخلل. علمتني واحد صاحبتي سورية كيفاش نديرو باش نديهم للخدمه، نبقاو نديرو فيهم القهوه. وشريت هذه باش نديها معايا للخدمه، نشرب فيها الحلبة ديال الماعن. شريت هاد اللعيبات بغيت نجربهم، diffusers، كيبان الشكل ديالهم cute. غادي شريت هادي عندي فاش كنت في جورجيا، جبت الشاي ديال الرمان وما كنعرفش كيفاش نحطو. هادي زوينه، نبقى نحطو الداخل ديالها ونحطو في الماء، ندير عليه الماء سخون. شريت هاد الرشاشات، شريت منهم 3، غادي نديهم معايا الخدمه. غندي معايا واحد المعقم. شريت الميكات باش ندير فيهم الماكله، شريت منهم جوج. شريت الميكات للكوزينه حيت ما عنديش، عندي غير ديال الطواليت. شريت دواز، شريت هاد اللعيبة باش نبقى نحط عليها البراد. شريت معلقه دايرين عليهم discount، ما تخيلوش شحال، غير ب4 دراهم. شريت الماس حتى هما غير ب4 دراهم وواعرين. ما عرفتش علاه دايرين ليهم discount، فرصه. شريت الفريشطه حتى هما. الرشاشات شريت منهم 3 باش غادي ندير وحده في الطواليت، وحده في الخدمه. شريت عاوتاني شريت معالق حتى هما نفس style. وشريت البيض، هاد البيض ما عرفت شنو هي، ولكن المهم بيض، المهم بيض. شريت هاد الدجاج واخا ماشي صحي، ولكن نم تشهيتهم. انا غنديرهم في الفران، ما عنديش نقليهم. المهم حار فيه spicy يعني. وهذه هي الاول الاشياء اللي شريت اليوم من Day to Day. والبنات هذه كنت طالبه واحد اللوحة، هي كتشريو اللوحة ولكن كتوصلكم ورقة خاوية وفيها الارقام وفيها الصبيغ وفيها كل صباغه والرقم ديالها. تبقاو تلونوا كل مثلا رقم غتبقاو تتبعوه، مثلا الرمادي رقم 6 تلونوا الرقم 6 كامل اللي في ديك الرسمة تلونوه بالرمادي. ايوا تبقاو تكملوا كل نهار شوية حتى تساليوها. يلا بديت اللي هو الاول الحاجات اللي بالرمادي، وغادي ان شاء الله نشوف من بعد كيفاش غادي تولي. درت فيها غير شوية جربتها. وهنا كيف ما كتشوفوا جا الوقت باش نهبط نوكل القطيطات ديال الزنقة، وكلتهم وطلعت للدار. ضروري من الطقوس اليومية. هنا بنات كيف ما كتشوفوا منين رجعت غسلت هذيك الخضرة كلها اللي شريت قديتها، درتها في السوبيرات، ودرت المخلل اللي قلت لكم صاحبتي وراتني ليه كدير الخيار. ضروري يكونوا صغاري، الا بغيتي ديري كبار عادي، ولكن غير قرعه خاصها تكون كبيرة. وديري عليها الماء، ديري عليها معلقه الخل، ديري الملحة، ما تكثريش الملحة بزاف، شوية، وديري الاوريغانو ولا الزعتر، وديري راس ديال الثومه غير واحد باش يهرس داك ديال الحموضة الخل، وسديه ليها. الملوحه خاصها تكون زايدة شوية، دوقي غير بيديك شوفي الملحة كيفاش خاصها تكون، خصوش يكون مالح بزاف حتى ما تقدريش تاكليه. وسديه ليه واحد السيمانة وكلي عادي بالصحة والراحة. المهم منين غنساليو هادشي وجدت العشاء، تعشيت بالزربه بالزربه لان خاصني نعس بكري حيت خدامه. ومن الروتين ديالي اللي كندير كل نهار قبل ما نعس كنكتب شنو غندير غدا، وكنكتب الحاجات اللي بغيتهم يتحققوا. كاينه واحد الطريقة كنديرها، منين كنسالي كنقرا شوية القران، وكندير روتيني الليلي الكريمات وداكشي skin care ديالي، وكنعس. يلا حبيبات ديالي تصبحوا على خير، ولا عجبكم الفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناة. See you next vlog. Love you.